هذا. يلا احنا رجعنا للسفر، خلينا نروح. إيه، رجعنا للمدينة، كنا مسافرين واخيرا رجعنا. وين صاحب المحل؟ ذاك. وين؟ تعالوا وراي، تعالوا وراي. وين صاحب المحل يا ناس؟ هذا منو تصيح بهالوقت؟ صاحب المحل، تعال تعال يا صاحب المحل. حبيبي. يا صاحب المدينة. حبيبي. انا الكبير، انا الكبير. تتذكرني من وين؟ تتذكرني؟ بس تعال، تعال، اتذكرك شيء. فقوري. ها. رايح بيتنا هاك. روح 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 البيت، تتذكره تتذكره تتذكرني انا منو؟ مين؟ انت مو كنت عايش ببيت؟ ايه صح. رتبت لكم البيت ونظفته. اقول لك اليوم بدنا نرجع، بدي اعطيك diamond. لكم اكل بالبيت. تفضل هذا لا لا. diamond. اخذته، اعطيتوني. انا ما بعطيك، انا ما بقصر ابد، عندي كثير كثير diamond باع. وقف وقف، بدي اعطيك ورقة، هاي الورقة مال بيتك، مستمسكات بيتك. والله. يا بعطيني، اعطيني اياهن. okay، مستمسكات. اني قبل راح للبيت مكيف. هذني كل ما تريد تسافر تعطيني اياهم. ماشي، يلا مع السلامة. ورقة. وين؟ شو اسمك؟ اسمي فقار. بس خلينا نكتب اسمك. ها. هاي البيت باسمك، تريد باسمك لو باسم ابنك؟ باسمي. هاي باسمك البيت. والله ايه. بس باسمي. تعال شوف البيت، يعجبك؟ إيه. تعدل ماله؟ اقول لك يعني عادي بيتك، الله، العفو. لا عادي، شو تسدت الباب وبوتشي. ذاك ما هذا. لا عادي. هذا بيتك. تعال تعال تخلي الذكرى، ترى الذكرى تدري؟ طب شوف تعال. الله، بو لك من هاي، شلون انت سويته؟ وترى هذا الفرن بيه فحم. هاي البطانية، هاي البطانية ايش قد حلوة، والله انك اسطورة انت. الولد مشكور، تقدروا تنزلوهن. لا. بقين بقين، هيك هيك، الفحم الفحم. ما خليت. يلا مع السلامة. تريدون بعد شيء؟ لا لا، مشكور. يا الله. ان شاء الله بالليل اجيك عمود تسوي مشاوي. بس بلا زحمة، شيء واحد. شنو؟ قل لابنك عن بدون صوت عالي، والله يعني العالم جاي تتأذى. والله لا اقتله ذا صيح. لا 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 تقتلها، بس قل له بدون صوت. يلا. هدله. يلا مع السلامة ابني. عندك شيء diamond؟ لا. هاك شيء diamond. لا لا، بقدر اسوي، بقدر اسوي. هذا تهدد ابنك. يلا طيني. انا عندي. طيني. انا عندي، فيك تهدد ابنك. بو اخذه لك، جيبه. رجع مال ابوك. جيبه جيبه. رجع. ابني جيبه. رجع، ترى ابوك الكتله. ترى عندي، لا تضربه، لا تضربه. يلا تعال اذا عندك تروح، تعال انت بسيز، خلي يولي. يلا bye، محتاجين شيء؟ لا. لا تريد ابنك تخلص منه، خليه بيت وحده. يلا بس روح، مع السلامة. بس موضوع، تعال. ابني ظل هنا، ماشي. ورا هيك قدام اول بيت. يلا خلينا نروح لحاجة. بابا. تعال تعال. ها. هذا اصنع تروح من diamond. تعال صف دودي، تعال هنا. زومبي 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 بيحرقني. تعال بصفه، بس تعال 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 بصفه، خلي يسمعون. اقول لك انت بس ابني يريد، شو تريد ابني؟ السرعة، شو تريد؟ راح اروح اصنع دروعة من diamond. جبا تروح، امشي روح. هاك هذا diamond عندك. عندي بس 37. يكفن. ها خالي، شو تريد؟ يما خالي خالي يما. عندك ست diamond. اي بقدر اقتلهم. هذا عنده دروع ذهب. يو. هذا شو؟ ايه قلت له راح اموت. والله بسمطة صمت. قتلته. هذا skeleton ثاني. لا لا ليه ليه راح اموت راح اموت. بس احنا ما عندنا نقتله، قتلته. اقول لك بعد اغراض عملية ما عندك؟ اي. انت اخذت هاي، لا اعطيني اياهن. والله بذيت ذولي، غذيتهم. يلا عادي، تراني اكلين. تريتهم؟ لا عادي يا معود، وش اسوي؟ تعال فينا حاجة. يلا. هاي بيت يناسب ابنك، تعال تفضل طب. والله بدي اسوي له هدية انا، اي والله حلو يناسبني، بس لازم اسوي له هدية. واكو بيت من diamond، بس diamond ما محلل. لا لا، انا ما اريد ابني يعيش بيت من diamond. راح اخلي له هذا البيت، هذا البيت اريد، هذا البيت اللي هسه طبيت له هذا. هذا خشب؟ لا، هذا. بس هذا احلى، اكبر. مو هذا القاعية، يعني ما مسويه. تعال قاعية لو تعال كبر. يلا، اهم شيء راح اروح اقول لامي. انت تريد يا بيت؟ لا تقول له هسه. هذا. يا. هذا. الكبير؟ اي، هذا. بس اخذ الابيض احسن، انا اقول لك الابيض مناسب له. انا بدي الابيض، بس انت قلت لي خذ هذا. عندك لحم؟ ايه، عندي كثير. والله انا استحي اقول لك. يلا. تعال. اقول لك تريد لحم؟ ايه والله بستحي. لا يا معود، اخذه كله هاك، انا من جوعان، اخذه كله. شكرا. ابني، ارجع ارجع. وانا ارجع. لا تقتل، لا تقتل، انا بدي احاكي. لا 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 لا، اسكت اسكت. ترجع ولا بدي اموتك؟ ترجع ولا بدي اموتك؟ ترى هذا يكتلك، والله يكتلك، والله العظيم يكتلك. ترجع ولا بدي اكتلك؟ راح ارجع. تعال تعال، بدي اكتلك. عوف عوف. تعال تعال، بدي اريدك. لك لا، لا تقول لي، لا تقول لي، لا تقول لي. اريدك بالعقار. تعال نسوي، يلا او راح اسوي لك مفاجأة، هسه اقول لك عليه. بس لحم لحم. تعال، هاك هذا لحم. بس لحم، لأن جوعان كثير. تعال. ابني، بسوي لك مفاجأة، بس مو هسه اقول لك. خلينا نروح له، شوف شو يريد. ها، شو تريد؟ تفضل استريح. يلا، شو تريد؟ هسه انت رايد البيت؟ هذا بيتك؟ لا، اي هذا محل بيتي. يلا ستة، شو تريد؟ انت تريد البيت؟ تريده باسمه، باسم ولدك لو باسمك؟ لا، باسم والدي. بس باسمك احسن، عمود انت تقول له روح له وهاي. ايه، باسمي اكيد. هسه يعني انت رايدي ادفع لي ايجار عمود البيت يصير باسمك. هاك هذا stack، okay، ايش كافي؟ بكفي هيك؟ بكفي، بس حرجع لك باقي. لا، ما بحتاجه، ما بحتاجه. يلا رجع لي الباقة. ما اقدر الا ارجع لك الباقي. الو الو، اقول لك خالي، البيت سجله باسم السرعة، سجله باسمي، ايه. هسه هاك هذا الباقي. ها؟ هاك هذا الباقي. الباقة مال diamond. هسه خلنا اعطيك الاوراق. 18. هذا الباقي 18. هاك. وانا اعطيني اياها. هذين اوراق اثنين، هذني باسمك لو باسم ولدك؟ لا، باسمي. هذين باسمك. ارجو بابا. هذني انت يعني انت تسويهن بالحاسبة؟ ها؟ انت تسويهن بالحاسبة؟ نعم. اقول لك خالي. قول. وعندك زبالة؟ لا والله، تعال حطها بي. انت عندك؟ ايه، عندي هواي زبالة، راح احط زبالة الحفرة. نعم. راح اكسر حفرة. لا لا لا، بتكسر. بقى بسويها هيك، وبعدين بسويها هيك واسكرها، فهمت؟ لا، ليش تسكر؟ خب حط، لا لا لا. ليش تضرب؟ والله ما ادري، انا اسف. هكذا. زين. هاي الزبالة شيلها مالتك، شيلها شيلها كلها. اخذها كلها، لذب لذب. واه، لا عاد وين اذبها؟ الصندوق، هاي الصندوق حط فيه زبالة. ها عمو. لا تقول له، لا تقول له، ماشي؟ اقول له خالي، لا تقول له، ماشي؟ آه. عمو، ارجع البيت، ارجع للبيت. قل له قلت لك، قل لك، قلت لك. اكتلك، بدك تموت، بدك تموت اكيد. صار ما عندي سيف. بدك تموت. يما. والله بدي اموتك، والله بدي اموتك، لا طيح حظك. انا بربي، تعال تعال. ارجع ارجع والله. يلا، راح اروح، مع السلامة. بدي تعال تعال تعال. نتفاجئ انت وياي. تعال يا اخي، تعال. تعال. غير بدنا نحط له سرير، نرتب بيت. اكو سرير ببيتك بالصندوق الاول، طب جيبه. يلا رينا بالجزء الثاني. bye. bye، انتظروا. ناخذ بيت للابن. ايه. يلا bye. bye، حطوا لنا لايكات.